السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم التلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشوفوا إن شاء الله نموذج ديال الفرض رقم 2 خاص بمادة الفيزياء والكيمياء. وهذا النموذج فعلا سميته فرض شامل لأنه يضم مجموعة من التمارين، ماشي بالضبط هذوك التمارين اللي يعني التمرين 1 2 3، هذا راه درت فيه تقريبا شي 5 ولا 6 ديال التمارين. وغادي نخلي لكم واحد التمرين في الاخر، يعني ما بقاش لي الوقت باش اني نصحو، واللي خدمو يعني يقدر يخلي لي في الاجوبة ديالو في les commentaires وغادي نجاوبو. وهذا ما كان، كيف العادة شباب بارطاجيو la vidéo في مواقع التواصل وخليونا des likes، راه ما غادي تخسر والو، ما غتخسر حتى حاجة. تفرجتي في la vidéo خلي ال like الا عجبتك من طبيعة الحال. اذا نبداو على بركة الله. بالنسبة للتمرين الاول فيه اسئلة الدرس، répondre par vrai ou faux. العبارة الأولى un corps possède un seul centre d'inertie، يعني قال لك هنايا الجسم تكون عنده مركز قصور واحد. إذا هذه العبارة فهي صحيحة. العبارة الثانية un corps pseudo-isolé a un mouvement rectiligne uniforme، بحال قال لك مثلا إلا خدينا واحد الصندوق وهذاك الصندوق فهو pseudo-isolé. شنو هو pseudo-isolé؟ زعما راه مطبقين عليه واحد القوى ولكن المجموع ديالها تيساوي متجهة منعدمة. وقال لك هنايا هاد الصندوق هذا تيكون في mouvement rectiligne uniforme، يعني تتكون عنده حركة مستقيميه منتظمة. هاد العبارة خاطئه. علاش؟ لان خصهم يقولوا le centre d'inertie de ce solide، يعني ال centre d'inertie ديال واحد الجسم هو اللي تتكون عنده حركة مستقيمية منتظمة، بمعنى أن بحال مبدأ قصور راه متعلق بمركز قصور، يعني ماشي على الجسم. راه ممكن الجسم تكون فيه واحد نقطة عندها واحد حركة أخرى، ولكن مركز قصور ديالو إلا كان pseudo-isolé راه تيكون عنده حركة مستقيمية منتظمة. إذا هنا شنو خصهم يقولوا؟ كون قالوا un corps pseudo-isolé son centre d'inertie a un mouvement rectiligne uniforme غتكون صحيحة، ولكن دابا راها خاطئة. العبارة الثالثة un corps pseudo-isolé seul le centre d'inertie qui a un mouvement rectiligne uniforme، وهذه هي اللي صحيحة. يعني قال لك راه غير centre d'inertie هو اللي عنده mouvement rectiligne uniforme. العبارة 4 un corps pseudo-isolé est toujours en mouvement rectiligne uniforme. إذا انت هي faux. علاش؟ لأن راه ماشي ديما إلا كان جسم pseudo-isolé راه عنده mouvement rectiligne uniforme، راه ال centre d'inertie ديالو هو اللي تتكون عنده mouvement rectiligne uniforme. وهنايا قال لك est toujours en mouvement، راه يمكن يكون pseudo-isolé ويكون في حالة سكون، يعني مركز قصور ديال الجسم يقدر يكون في حالة سكون، وحتى الجسم في حالة سكون وهو pseudo-isolé. يعني راه كاينين جوج الحوايج، يا اما يكون en mouvement rectiligne uniforme ou bien le centre d'inertie il est au repos. Un corps pseudo-isolé les forces se compensent، يعني ملي تنهضروا على جسم شبه معزول فإن مجموع القوى يساوي متجهة منعدمة. إذا العبارة صحيحة. Le mouvement du centre d'inertie détermine le mouvement propre. Le mouvement propre ديال واحد الحركة خاصة سميتها ديال واحد الجسم تتكون في النقط الأخرى ماشي في مركز قصور. إذا هاد العبارة خاطئة. هنا باش نطلبوا منا باش نعمروا واحد الجدول. هاد الجدول شنو فيه؟ هنا تيعطيونا يا اما ايون ولا l'atome في الفوق، وهنا تنعطيو السمية، والسميه من طبيعة الحال هما اللي خصهم يعطيوها. وهنا le symbole du noyau، يعني الرمز ديال النواة، وهنا la charge، وهنا nombre de protons، هنا nombre de neutrons، هنا structure électronique. واخا غادي نمشيو ل K plus، هذا c'est un ion، وعطاونا هنايا ion potassium السمية، هنا symbole du noyau. اذا ساهل باش ناخذ symbole du noyau. علاش؟ لان كيف العادة تناخذ الرمز ديال الذرة، يعني ماشي الرمز ديال الذرة ولا ديال الايون ولا بحال ماشي مشكل، تقدر تناخذو هنايا تنحطوه. وهنا شنو تنديرو؟ هنا تنديرو هنا Z. شكون هو Z؟ Z هو nombre de protons، هو هذا 19 ها هو. وشكون هو A؟ تيتسمى nombre de masse ولا nombre de nucléons، عنده جوج سميات، nombre de masse ولا nombre de nucléons. Voilà، الا بغينا A هذا هو A، الا بغينا تنديرو هو Z زائد N، Z زائد N. وشكون هو Z؟ هو nombre de protons. وشكون هو N؟ Nombre de neutrons. Donc غنديرو 19 زائد 20 هي 39، هي هادي. Donc سالينا مع هادي. هنا قال لك la charge. La charge هذا c'est un ion، تناخدو direct هاد الاس هذا وتنديروه في E، يعني نديرو زائد واحد، هادي راه واحد زائد، تنديرو زائد واحد في E. وهاد E الا بغيتي تبدلها دير 1.16 اس ناقص 19 مزيان، بغيتي تخليها هكا مزيان. هنا شنو بقى لنا؟ بقات لنا structure électronique. Structure électronique خصني نرد البال، هذا c'est un ion، وهاد l'atome ولا le noyau ديال هاد الايون قبل ما تولي ايون شحال عندها ديال الالكترونات؟ عندها 19. علاش؟ لان بالنسبه للذره ملي تنقولوا nombre de protons راه هو nombre d'électrons بالنسبه للذره، صافي. Nombre de protons هو nombre d'électrons بالنسبه للذره. علاش؟ لان الذره متعادله كهربائيا. Voilà، donc هاد الذره شحال عندها ديال الالكترونات؟ عندها 19. ولكن لما تحولت باش تولي ايون شنو طرا ليها؟ واش فقدت ولا اكتسبت؟ ملي تكون عندنا اشاره زائد يعني انه فقد. شحال فقد؟ فقد واحد، حيت عندنا واحد شحنه وحده موجبه هنا، donc راه فقد واحد. اذا 19 شحال غيبقاو عندها الا مشى ليها واحد؟ يبقاو 18. اذا هاد الايون عنده 18 ديال الالكترونات. ونجيو نديرو يعني la configuration، la structure électronique، تنديرو K تتاخد جوج، L تتاخد 8، دابا يلا وصلنا 10، هذا راه عندو قلنا 18، donc خصنا نديرو M 8 باش تولي عندنا في المجموع هادي زائد هادي زائد هادي هي 18. هنا غندوزو للليثيوم. الليثيوم الرمز هو هذا Li، Li هو الذرة ديال الليثيوم. هنا la charge نيشان الذرة، ملي تيقولنا الذرة راه la charge ديالها صفر، شحنتها منعدمة. وهنا le symbole، ال symbole تنديرو هاد الذرة وهنا تنديرو A، هنا Z. وفين هو Z؟ Z فين هو؟ ملي غنجيبو من structure électronique هو هادي، حيت دابا هادي الذرة. كون كان ايون راه غنرد البال، مثلا كون كان هذا Li زائد ولا شي حاجه خصني نرد البال واش فقد ولا اكتسب ونحسب. دابا الذره ما كاينش مشكل، donc structure ديالها هي هادي، يكفي انني نحسب هادو، ماشي بحال هذا. دابا هاد الذره كون حسبتها نتوما K جوج، هادي جوج زائد جوج هي 8، زائد جوج هي 10، زائد 8 هي 18. ولكن هاد الايون شحال من الكترون عنده؟ خصني ندير 18، يعني لا، خصني ندير الا بغيت الذره خصني ندير 18 زائد واحد، حيت هذا فقد. ماشي مشكل، نتوما فهموا ليا هادي. ونجيو دابا لهادي، هادي الذره نيشان نحسبوا عدد الالكترونات، donc جوج زائد واحد هي ثلاثة. اذا هو Z، حيت الذره عندها même nombre de protons que même nombre d'électrons. اذا وهنا سبعة، منين جبت هاد سبعة؟ هي A. شكون هي A؟ هي Z زائد N، و N هي هادي، و Z راه هما هاد ثلاثة، donc هي ربعة زائد ثلاثة تكون سبعة. وهنا nombre de protons راه هو هذا بالنسبة للذرة، راه nombre de protons هو nombre d'électrons. هنا ion chlorure، donc ion chlorure هو Cl ناقص. منين جبت هاد الناقص؟ هي هادي، حيت عطاوني هنا الشحنة بحال هادي، وقبيله درنا زائد E، هادي ناقص E، يعني راه كاينة ناقص وحدة هي هادي. وهنا عطاونا 17، هنا 18. Voilà، donc pour la structure، le symbole du noyau نديرو Cl، وهنا 17 هي هاد 17، وهنا 35. ملي جبت 35؟ هي 17 زائد 18، donc ça fait 35. La structure électronique عندي K جوج، L 8، M 8. علاش؟ لان هاد الايون، يردو معايا البال هنا، هاد l'atome شحال عندها؟ عندها 17 ديال les protons، والذرة راه nombre de protons هو nombre d'électrons. اذا شحال عندها ديال الالكترونات؟ عندها 17 ديال الالكترونات. ولكن هذا راه ايون، وهاد l'ion هذا واش فقدت الذره ولا اكتسبت؟ اكتسبت من طبيعه الحال. شحال اكتسبت؟ عندي هنا ناقص، يعني راه اكتسبت واحد، اكتسبت الكترون واحد. اذا الا كانوا 17 وهذه تحولت لايون، و l'ion يعني تحولت l'ion اكتسبت واحد، اذا شحال غيوليو عندها؟ 18، يعني غيتزاد عندها واحد، donc 18. داكشي علاش درت جوج 8 هي 10، خصني ندير 8 هنا هي 18. وديما فيما لقيتو الايون، يعني شي ايون ولا شي حاجه، راه خص ديك الطبقه الخارجيه تكون عامره. الا كانت L خص تكون فيها 8، كانت M خص تكون فيها 8، كانت L، كانت K خص تكون فيها جوج، حيت الايون ديما تيكون مشبع. هنا ندوزو l'ion oxyde، هو O2-. O2-، اول حاجه نقدروا نحطوها هي O، بحال بحال، تقدر تبدا بهذه تقدر، المهم انا حطيت O. O تيكون عنده A و Z، A و Z. واخا، منين جبت هاد الثمانية هادي؟ منين غنجيبها؟ غادي نجيبها بطبيعة الحال، غادي نجيبها من هنا. mais غنجيبها من هادو. عندي 2 زائد 8 هي شحال؟ هي 10. واخا، ولكن هنا حطيت 8، علاش؟ عندي هنايا 2 زائد 8 هي 10، ولكن انا حطيت هنا 8، mais جبتها. هذا راه ايون. اذا ديك الذرة ديال الاكسجين قبل ما تولي ايون شحال عندها؟ اذا كان عندها واحد العدد، ولكن هاد l'ion هذا واش اكتسبت الذرة ولا فقدت؟ ملي تكون عندي اشارة ناقص يعني راه اكتسبت. يعني شحال اكتسبت؟ جوج. اكتسبت جوج ديال الالكترونات، يعني اكتسبت جوج ديال الالكترونات، وشحال ولاو عندها؟ هو 10، حيت 2 زائد 8. اذا شحال كان عندها قبل؟ كانوا عندها 8. صافي، اذا كانوا عندها 8، اذا هو 8. مزيان. وهنا منين جبت 16؟ اذا 8، 8 هو nombre d'électrons، وغنزيد عليها 8 nombre de neutrons، donc هي 16. 8 زائد 8 هي 16، وغادي نكون عمرت هذيك الخانة. وهذه راه ساهلة، تناخدو هذه جوج ناقص، تنديرو لها ناقص جوج fois e، وهنايا 8 راه حسبناها في الأول. التمرين واحد آخر هو هذا. إذا حاولوا تقراو هذا التمرين وكتبوه في ورقة باش تجاوبوا ريوسكم. يعني دائما كيف العادة حاولوا تبقاو توقفوا الفيديو باش تجاوبوا، لأن هادشي باش الا بغيتو تشوفوا غير الحل راه ما غاديش تستافدوا. donc حاولوا تقراو التمرين. غادي نمشيو للسؤال الاول. قال لك faire le bilan des forces agissantes ou bien qui agissent sur le morceau de glace. اذا ملي قريتو التمرين لقيتو بلي كاين واحد ال morceau de glace هنايا. بالضبط داروا morceau de glace. دابا نشوفوا علاش في الاخر، علاش ما نديروش شي صندوق ولا شي حاجه؟ داروا morceau de glace علاش؟ دابا نشوفوا علاش. اذا هنا le bilan des forces، من طبيعة الحال هذاك ال morceau de glace غادي يكون خاضع للوزن ديالو كأي جسم كيف ما بغى يكون النوع ديالو، راه تيكون خاضع للوزن ديالو. الوزن هو الجاذبيه. donc غنديرو le système étudié. شنو هو le système étudié؟ هو le morceau de glace. اذا وشنو هما القوى اللي خاضع ليها؟ خاضع ل P son poids. كأي جسم راه عنده الوزن ديالو، يعني تنقولو P son poids هو هذا، يعني تيكون من مركز الثقل وهابط نحو الاسفل. ثم كاين R la réaction du plateau. plateau ديالاش؟ بلاطو ديال ال camion. donc تماك فين محطوط راه كاينه la réaction ديال داك السطح ديال الكاميون، وبالتالي هادي تنمثلوها ب R. R متجهة هي هادي. هادشي ساهل، سمحوا لي. غادي ندوزو تاني للسؤال الثاني: décrire le mouvement du morceau de glace dans un référentiel lié au camion. يعني هنا بعدا هاد الكاميون راه غادي غادي تيتمشى بواحد السرعة اللي هي ثابته، راه كاينه في التمرين هي هذه. يعني واحد الكاميون غادي بواحد السرعة اللي هي ثابته، يعني 36 كيلومتر في الساعه. وهاد ال morceau de glace الكتلة ديالو 20 كيلو، ما تتهمش هاد الكتله. وهاد le plateau lisse، يعني هاد البلاصة هادي تتزلق هاد البلاصه، يعني هاد ال carrosserie ديال الكاميون ولا ما عرفتش شنو سميتها، واش هادي هي la carrosserie ولا هادي هي la carrosserie، معليش. المهم هاد البلاصة هادي تتزلق. Voilà، وهاد الكاميو غادي بسرعة ثابته. هنا طلبوا منا باش نحددو، شنو غادي نحددو؟ décrire le mouvement des morceaux de glace dans le référentiel lié au camion. شنو هو référentiel؟ زعما واحد الجسم المرجعي اللي مرتبط بالكاميو. شنو المعنى ديالها؟ زعما décrire هي هادي. شنو المعنى ديالها؟ زعما الا خدينا واحد الحاجة كاينه في الكاميو، خدينا مثلا الشوفور، خدينا هادي اللي سميتها la carrosserie، ما عرفتوش هادي هي la carrosserie ولا هادي. المهم خدينا هاد اللعيبة هادي، هاد الحمراء هادي، هي واحد جسم مرجعي، شي حاجة لاصقه في الكاميو، وبغينا نشوفو كيف دايرة الحركة ديال هاد ال morceau بالنسبة الى هذا الجسم المرجعي. اذا هو الكاميو تحرك، الا خدينا الجسم المرجعي هو هاد la carrosserie هادي، غيبان لينا هاد le morceau de glace il est au repos، ما تيتحركش. اذا هل هو في حركة ام في سكون؟ بالنسبة لهاد البلاصة هادي غنقولوا في سكون، لانه بقات المسافة قد قد بيناتهم. دابا راه خديت le référentiel lié au camion هو هاد البلاصة هادي، نسميوها la carrosserie. صافي، donc le morceau de glace كيف داير مع هادي؟ واش تحرك؟ ما تحركش، راه بقات نفس المسافة بيناتهم. donc غنقولوا dans le référentiel lié au camion le morceau de glace est au repos. هادشي اللي غنقولو. Puis dans le référentiel lié à la terre. Le référentiel lié à la terre، زعما الا خديت واحد الجسم مرجعي كاين في الارض، مرتبط بالارض. انا خديت واحد الشخص هنايا جالس حدا الطريق، يعني غير واحد رمز صافي، هذا راه ماشي شخص. المهم واحد الراجل ولا واحد الدري جالس في الطريق، يعني فاش كان الكاميو هنايا ها هو واحد الراجل كان هنايا، واحد الدري ولا شي شجرة ولا شي حيوان. ملي غادي يتحرك الكاميو، كيف داير هاد le morceau de glace بالنسبة لهاد الجسم المرجعي qui est c'est un référentiel lié à la terre؟ Donc من طبيعة الحال غادي يكون هاد le morceau de glace en mouvement. علاش؟ لان تحرك بالنسبة اليه. Donc هادشي اللي غنقولو، le morceau de glace est en mouvement rectiligne uniforme بالضبط. علاش rectiligne uniforme؟ لان هاد المسار راه مستقيمي، وهاد الكاميون راه غادي بسرعة ثابتة كاينه في التمرين، وبما ان ال morceau de glace لاصق فوق من الكاميون، اذا حتى هو غيمشي بسرعة ثابته. داكشي علاش قلنا rectiligne uniforme. Le chauffeur aperçoit un enfant qui risque de traverser la rue. يعني هاد الشوفور هذا كان غادي شويه، بان ليه واحد الدري بغا يدوز من يقطع الطريق، donc كاين واحد ال risque، واحد الخطر. من طبيعة الحال شنو غيدير ال camion؟ Il freine brutalement pendant delta t تساوي 0.1. يعني هاد المدة ماشي مهمة، واخا ماشي مشكل، انا غير زدتها باش نتعلم واحد الحاجة اخرى جديدة. Donc هنايا ملي غيشوف واحد الدري دايز من الطريق بيقطع الطريق، هاد الكاميون من طبيعة الحال غيفراني، وغادي داك ال frein يعني ماشي غيفراني نيشان، حيت الا فرانا نيشان غيتقلب الكاميون، وبالتالي غادي يفراني في واحد المدة اللي هي 0.1 seconde، شوية شوية شويه، حيت اصلا هو ما غاديش بسرعة كبيره، راه 36 ماشي شي حاجه. Donc غيفراني في واحد المده، يعني باش انه يتوقف خصو واحد 0.1 seconde. Voilà. Donc et le morceau soumis aux mêmes forces précédentes. اذا هاد ال morceau هذا شفناه قبيلة جوج القوى اللي خاضع عليها، وغيبقى خاضع على دوك الجوج القوى نيت. هذا هو المعنى ديال الجمله. Pour le camion هنا، pour le camion، est-ce que le principe d'inertie vérifié pendant la durée de freinage؟ يعني في هذه المدة ديال فاش فرانا، واش ال principe d'inertie vérifié؟ حنا نشوفو. واخا ملي غيفراني، شتو ملي فرانا الكاميون، شنو غيوقع للسرعه ديالو؟ واش غتزاد ولا غتبقى ثابته؟ من طبيعة الحال راه ملي غيفراني غادي ينقص السرعه، وبالتالي الا نقص السرعة ما غتبقاش constante، واضح؟ ما غتبقاش السرعة ثابته، وبالتالي الا ما بقاتش السرعة ثابتة غتكون متباطئه بالضبط. الا ما كانتش السرعة متباطئه، الا ما كانتش السرعة منتظمه، غتكون ما كاينش مبدا قصور، صافي، ما كاينش مبدا قصور، هذا هو اللي كاين. Donc هنايا le camion est en mouvement rectiligne ralenti، donc le principe d'inertie n'est pas vérifié. هنا السؤال الموالي هو pour le morceau de glace، est-ce que le principe d'inertie vérifié pendant la durée delta t justifiée؟ بالنسبة لهاد ال morceau de glace، في نظركم واش غيتحقق عنده مركز قصور، واش غيتحقق عنده principe d'inertie، مبدا قصور، ولا لا؟ حنا غنشوفو. هو تحرك، لاحظوا معايا، واحد ملي غيفراني كاميو شنو غيوقع لهذا؟ يعني في الاول غادي بحال بحال، ولكن ملي فرانا كاميو هذا غادي بحال كي راكب انت فوق. تخيل راسك انت راكب هنايا، واقف هنايا، وكنتي جالس ولا واقف ولا في اي position، mais غيفراني الكاميو شنو غيوقع لك؟ هادي تتوقع، تتركب غير في النقل المدرسي، غير تيفراني تندفع نحو الامام، تتحس بحال دفعك شي واحد لقدام. والعكس الا زاد السرعه، مثلا كان غادي شوية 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 هو يكسيري، تتندفع نحو الخلف. تخيلوا شي شويه، هاد الامر راه كاين في الواقع. يعني ملي غادي يفراني كاميو، هو غير بدا في ال frein وهذا بدا تيقرب لهاد البلاصة هادي، يعني راه تتوقع لاي واحد راك في الكار ولا في شي حاجه. هنا قال لك واخا غادي نكتبوا الهضره، dans le référentiel lié à la terre، يعني كون خلينا داك الدري هنايا semble être projeté. بالنسبه لل morceau de glace، راه دابا تنهضروا على ال morceau de glace، le morceau de glace semble être projeté vers l'avant، il conserve son mouvement rectiligne uniforme. لا، هنا لا، حيدو هاد semble عافاك، هادي semble être projeté vers l'avant حيدوها. لا، هنا غنقولو il conserve son mouvement rectiligne uniforme celui du camion، le principe d'inertie vérifié. اذا شفتوا هاد ال morceau de glace فاش فرانا الكاميون. هو يعني كان غادي، يعني راه احتفظ بالسرعة ديالو باش كان غادي، يعني فاش كان الكاميو غادي ب 36 كيلومتر في الساعه، حتى داك ال morceau de glace راه غادي ب 36. بالنسبة لذاك الدري اللي كان هنايا، راه ما عرفتش فين مشى، المهم كان غادي حتى هو ب 36 كيلومتر في الساعه. مزيان، فاش الكاميو دار ال frein، هذاك ال morceau de glace راه باقي غادي ب 36. داكشي علاش يعني وقع هاد الانتقال، من هنا كان هنايا وانتقل لهنايا، مفهوم؟ كان غادي ب 36، يعني راه احتفظ في السرعة ديالو. Et voilà، donc شنو غديروا؟ غتحيدو هادي semble être projeté vers l'avant، حيدوها، راه غير بغيت نديرها في الثانية وكوبيتها هنايا جوج المرات. اذا حيدو هاد الجملة semble être projeté vers l'avant، ما كايناش. نيشان غدير il conserve، غدير هنا dans le référentiel lié à la terre، le morceau de glace conserve ce mouvement rectiligne uniforme، celui du camion، le principe d'inertie vérifié. ولكن dans le référentiel lié au camion، الا خدينا هاد ال carrosserie هادي، وبالنسبة لهاد الجسم، هاد ال morceau de glace، بالنسبة لهاد ال carrosserie، واش بقى محتفظ بنفس السرعه؟ لا، حيت اصلا قبيلة بالنسبة لهاد ال carrosserie هادي، هذا راه il est au repos، ولكن دابا ولا en mouvement، donc راه le principe d'inertie ما تحققش. Sachant que le morceau de glace se trouve à la distance d، يعني كاين في واحد المسافة هنايا، كاين في هاد المسافة. قبال، يعني فاش كان غادي في الاول عادي، كانت متر ونص بينه وبين هاد ال carrosserie هادي. قال لك واش غادي يصطدم بها؟ حيت هو عرفنا ملي غيفراني كاميو هادي غتزيد لقدام، donc واش غتضرب مع هادي ولا لا؟ هنايا هاد frappe صراحة ما لقيتش ليها شي جملة زوينه، يقدر نقولوا être en collision. المهم المعنى ديالها هو انه واش غيتضرب مع هاد ال carrosserie، هذا هو اللي كاين. Donc خصنا نحسبوا المسافه، شحال المسافة باش غيتحرك. Donc حنا عارفين بلي المسافة تساوي السرعة في المده، والسرعة ديال ال morceau de glace باش غيمشي ملي غيفراني الكاميو، كاميو راه فرانا، ولكن ال morceau de glace غيشد ديك السرعة الاولى اللي كانت عنده، السرعة 36، مفهوم؟ حيت ملي تنركبو حنا في ال car وغادي ال car ب 120 كيلومتر في الساعة بالنسبة للارض، حنا راه غاديين حتى حنا ب 120 كيلومتر في الساعه. ملي تيفراني الكاميو، حنا تنحتفظوا بديك 120 كيلومتر في الساعه، تنحتفظوا بها، صافي، تنحتفظوا ب 120 كيلومتر في الساعه. اذا داكشي نفس الشيء غيوقع. وهنا نردو البال، هنا ملي غيفراني هذا، واحد الفكرة نزيدها لكم، ملي غيفراني هذا، هذا غيتحرك، وبما انه غيتحرك، وعطاونا واحد الجملة هنا بلي هاد ال plateau lisse، يعني lisse ما كاينينش احتكاكات، حيت كون ما كانش lisse راه غيكونوا احتكاكات، وغادي يولي هاد ال morceau de glace خاضع لثلاثة ديال القوى: كاين الاحتكاك وكاين P وكاين R، كاين احتكاكات، donc ما غيتحققش مبدا قصور. غير بين قوسين ما نتلفكم، هنا نجيو نحسبوا d. d تساوي السرعه مضروبة في المده. السرعة راه السرعة ديال الكاميون في الاول هي 36، نقسموها على 3.6 باش نحولها للمتر على الثانيه، ونضربو في 0.1. شكون هي 0.1؟ هي هاد المده ديال ال freinage. فاش فرانا الكاميو راه استغرق واحد المدة 0.1 باش يوقف، donc غنضربو في 0.1 وغادي تعطينا 1 متر. Donc هاد ال morceau de glace غيتحرك بمترو، يعني شحال غتبقى هنايا بينو وبين هاد ال carrosserie؟ غتبقى نص متر، donc ما غاديش يصطدم بها. غير هاد الجملة تنعتذر على هاد ne frappe، ما عرفتش واش ما لقيتش لها شي جمله، نقولوا être en collision، زعما يصطدم بها. Voilà، donc كان هذا هو التمرين الثالث. ندوزو دابا للتمرين الرابع. Deux sphères A et B، chacune de rayon R égal à 10 سنتيمتر. اذا هاد les sphères، هاد الكرات هادو، كل وحده عندها الشعاع ديالها هو 10 سنتيمتر، de masse، ولكن هادي عندها كيلو وهادي 3 كيلو، sont liées rapidement et constituent un solide. دابا هادو بحال لصقناهم، سوديناهم هنايا من عند ال soudeur، ديناهم عند ال soudeur ودار ليهم اللصاقه هنايا، داك ال soudeur ديالو هنايا، ولاصقين بجوج، comme l'indique sur la figure ci-contre. Voilà، donc rappeler la relation barycentrique, déterminer le centre d'inertie J de solide par rapport au point G1. Voilà. Donc هنا تخيلوا الا كانوا هاد جوج كواري عندهم نفس الكتله، الا كانت هادي كيلو وهادي كيلو، ولا هادي 3 كيلو هادي 3 كيلو، نجيبو شي barre د الحديد ونخشيوها هنايا في هاد البلاصة ونهزوهم الفوق. غادي يشدو توازن. ولكن دابا هادي ثقيلة وهادي خفيفه، الا درنا ديك ال barre وهزيناهم، هادي غتميل لهاد الجهة هادي. Donc ال principe، donc ال centre d'inertie ما غيجيش في بيناتهم. كون كانوا قد قد غيجي ال centre d'inertie يجي هنا، ولكن دابا هادي ثقيله، donc خصو يجي quelque part لهاد البلاصة هادي. Voilà، donc حنا نمشيو يعني نحسبو بال maths. Rappeler la relation barycentrique. La relation barycentrique, c'est simple. Toujours تنديرو OG égale à la somme de MI fois OGI, on divise par la somme des masses. Voilà، donc هنا كانت عندنا كرة وحدة، الكرة الأولى la masse ديالها m واحد، تنضربو في OG واحد ديالها plus la masse ديال هادي نضربو في OG جوج مقسوم على la masse ديال هاديك زائد ديال هاديك. هادي علاقة سهلة، ولكن المشكل اللي تلقاو هي هاد O فينا هي، هاد O ما كايناش. Voilà، donc هنا فين تيجي التعامل ديال ديك O باش نجبدو G. Voilà، donc هنا déterminer centre d'inertie G de ce solide par rapport au G واحد. ناخدو ديك العلاقة ديما، هاد السؤال تيتعاود. اذا ملي تبي تجاوب دير on a la relation barycentrique، كتبها كيف ما هي. صافي، دابا كتبتيها، وهنا قال لك déterminer la position de G، يعني قال لك G، وهنا قال لك par rapport G واحد، par rapport G واحد. Voilà، donc شنو تدير هنا في هذه الحاله؟ On choisit O confondu avec G واحد، on choisit O confondu avec G واحد. صافي، قال لك جبد ليا G، وانا غندير on choisit O confondu avec G واحد. علاش؟ لان ملي غنجي هنا غنحيد O ندير بلاصتها G واحد باش تبقى ليا G واحد G. هادشي اللي بغاو، حيت قال لك par rapport G واحد. صافي، هادشي اللي بغاو. Donc غندير، كون قال لك هنايا، كون قال لك par rapport G جوج، غدير on choisit O confondu avec G جوج. علاش هاد O؟ حيت كاين عندي O في la relation barycentrique tout simplement، وانا ما عنديش O هنايا، ما كايناش، donc تنختار لها واحد البلاصه. دابا شنو قلنا؟ قلنا راه O راه كاينه مع G واحد. صافي، دابا فين ما لقيت O تنحيدها وندير بلاصة G واحد. ها هي، درتهم بالزرق باش يبانو، بلاصة O تندير G واحد، بلاصة O تندير G واحد. دابا هنا ملي درت بلاصة O درت G واحد، خرجت لي واحد G واحد G واحد. هنا مكايناش هاد المتجهه، متجهة مكونة من نفس النقطه، بحال قلتي A A، بحال قلتي B B، بحال قلتي C C، ما كايناش. متجهة ديال جوج ديال متجهة مكونة من نفس النقطة راه صفر. صافي، donc هادي غتمشي، هاد G G واحد متجهة ديالها صفر، صفر مضروبة في m واحد هي صفر، donc هادشي كامل هذا غيمشي. شنو غيبقى؟ m جوج G واحد G جوج، ها هي، ولتحت غيبقى m واحد زائد m جوج tout simplement. غنجيو هنا نطورو شوية العلاقه، ها هي اللي بقات لينا، هذه هي اللي لقينا في الاخر. ودابا هنا شوفوا معايا، غنختار واحد x، تنجي هنا ملي نبغي نحيد المتجهات تندير واحد المحور. انا درت هنا O x، انا درتو بالاحمر، اختاريتو، راه ما كانش في الاول، اختاريتو هكا. انت غتقول لي استاذ علاش انت اختاريتي هكا؟ انا غنختارو هكا، راه من حقك عادي. بغيتي انت دير هنا O ودير x هكا، راه عندك الحق، غير هو خصك تختار ضروري. وهنا كيف العادة راه كاينين شي اساتذة راه تيخدموا ب x وداكشي، تيدير OG x، OG واحد x، ولا ماشي مشكل، داكشي راه بحال بحال. بقاو تخدموا غير بهاد الطريقة اللي عطيتكم، راه بسيطة وتتوصلوا للنتيجة في اقرب وقت ممكن. هنايا دابا لاحظوا معايا، درت هاد x هو هذا، تنشوف هادي باش نحيد ليها المتجهه واش عندها نفس المنحى مع x. واخا، G واحد ها هي، وال G راه غتكون هنا في شي بلاصة هنا. Donc ملي غنمشيو من G واحد جهة G، G راه مازال ما كايناش، ما لقيناش فين كاينه، ولكن غتكون في بين هادو، حيت خص تكون بين G واحد و G جوج. اذا ملي غنمشي من G واحد وغادي لجهة G، راه غنكون ماشي مع x، donc غنحيد ليها المتجهه نيشان، ما غندير والو. نشوف دابا G واحد G جوج، ها G واحد ها G جوج. اذا ملي غنتم غادي من G واحد وغادي ل G جوج، غادي نكون غادي مع x، donc حتى هي نحيد ليها متجهة نيشان بلا حتى حاجه. Donc ملي حيدت دابا المتجهات وبقات ليا هنا G واحد G جوج، هاد المسافة من G واحد حتى ل G جوج شحال هي؟ هي هاد المسافة من هنا حتى لهنا زائد هاد المسافة من هنا حتى لهنا، وهاد المسافة من هنا حتى لهنا هي R، وهاد المسافة من هنا حتى لهنا هي R، donc R زائد R، donc هاد G واحد G جوج غتولي جوج R. دابا انا حيدت G واحد G جوج ودرت بلاصتها جوج R. وهاد M جوج راه هي بلاصتها، وهنا M واحد زائد M جوج. هنا شنو غندير؟ غنحسب، ولكن لاحظوا معايا M واحد زائد M جوج ها هي، الا درتي M واحد زائد M جوج غتعطيك 1 كيلوغرام زائد 3 كيلوغرام هي 4 كيلوغرام ها هي، وهنا جوج ها هي، وهنا M جوج راه 3 كيلوغرام ها هي تلاتة، وهنا R هي 10 سنتيمتر، خصني نقسمها على 100 باش تحول للمتر، donc هي 0.1، وغندير العملية خرجت لي 0.15 مترو اللي هي 15 سنتيمتر. دابا المعنى ديالها اشنو غندير؟ غادي نمشي ناخذ المسطره ونعبر من هنا، واخا تيبان لكم هنا صغير راه ما كايناش 15 سنتيمتر، لا، غير حيت هادو راه صغار صغرناهم باش نديرهم في ورقه. غتاخذ المسطره ديالك وتعبر من هنا وتعبر 15 سنتيمتر ودير J واحد مثلا، غتجيك تقريبا هنايا. اذا هذه هي ال J، هذه هي ديك ال J علاش تنقلبو، غتجي هنا. اذا باش نشد التوازن لهاد جوج الكريات خصني نهزهم من هنا، هذا هو المعنى ديالها. ونتمنى تكونوا توفقتوا في هاد الفقرة وفهمتوها. ندوزو دابا l'exercice الاخر ديال الدوران. قراو هذا التمرين. Définir les termes suivants: la fréquence, la période. سهلة. La période, c'est la durée d'un tour. هي المدة فاش هذا ال disque هذا تيدور، باش يدير دورة كاملة، ديك المدة اللي استغرق هي la période. إذا نتوما حفظوها هكا، c'est la durée d'un tour. La fréquence، اشنا هي la fréquence؟ هي nombre de tours par seconde، هي شحال من دورة تيدير في ثانية وحدة. Montrer que la fréquence de ce mouvement est F égale à 6,5 Hz, en déduire la période. ساهلة الشباب، ملي تيعطيونا هاد القرص قال لك راه تيدور 390 دورة في دقيقة، ملي تيقول لك هكا وقال لك جبد لي la fréquence، تتاخد دوك عدد الدورات اللي عطاك، ولكن قال لك par minute، هنا بحال قال لك 390 par minute، وحنا بغينا شحال par seconde، حيت la fréquence هي nombre de tours par seconde. هنا عطاونا nombre de tours par minute، donc هذيك minute تنحولها لل seconde هي 60. اذا يكفي اننا ناخذ داك nombre de tours تنقسمو على 60. ديما ملي تيعطيكم واحد nombre de tours par minute وقال لك حسب la fréquence، هز هذاك nombre de tours قسمو على 60 ونوض صحيح، هذا هو الجواب. اذا هنا عندنا nombre de tours هو 390، غنقسمو 390 على 60، donc هي 6.5 هرتز. La fréquence دابا هي هادي. La période، شنو هي la période؟ C'est l'inverse de la fréquence. T تساوي واحد على F، وواحد على F، F هي 6.5، خرجت لي 0.15 seconde. Calculer la valeur de la vitesse v d'un point du disque distant de l'axe de rotation par r égale à 15 cm. هنا قال لك هاد النقطة هادي P بعيدة من محور الدوران، هذا هو محور الدوران، بعيدة عليه ب 15 سنتيمتر، بغينا نحسبوا ليها السرعة الخطية V. اذا كيف وريتكم في واحد التمرين، تنديرو V السرعة الخطية تساوي المسافة باش بعيدة ديك النقطة مضروبة في السرعة الزاوية، صافي. اذا تنديرو المسافة باش بعيدة النقطة على محور الدوران مضروبة في السرعة الزاوية. بالنسبة لهاد P شحال باش بعيدة على محور الدوران؟ هو هذا بعيدة ب R، donc هادي d غندير بلاصتها R، وهذه السرعة الزاوية، السرعة الزاوية ما عندناش، وحنا عارفين واحد العلاقة أخرى أن السرعة الزاوية تساوي جوج P مضروبة في التردد. علاقة راه كاينة، وريتها لكم حتى هي في الدرس. الناس اللي مازال ما شافوش الدرس غنخليه في la description، ولا الا تفكرت غنديرو هنايا ال lien ديالو هنايا في هاد البلاصة. Donc هنايا هاد اوميغا السرعة الزاوية تنديرو ليها جوج P fois F، يعني تنديرو جوج P مضروبة في التردد، وغادي نجيو نعوضو هنايا R. شحال هو R؟ هو 15 سنتيمتر، غنقسمو على 100 هو 0.15، وغنضربو في جوج P، هاد جوج P هادي ومضروبة في التردد 6.5 راه كاينة لقيناها، donc انا خرجت لي 6.12 mètres par seconde. قالك هنا représenter le vecteur vitesse au point P en considérant une échelle convenable. قالك زعما ديك المتجهة V، هذيك V اللي حسبنا ليها الشدة ديال القيمة ديالها 6.12، قالك مثلها. ملي تنبغيو نمثلو خصنا السلم. اذا ملي هما تيقول لك اختار السلم، شنو تندير باش ما عمرك تتلف؟ دير échelle، دير 1 سنتيمتر يمثل داكشي اللي لقيتي في الحساب، ونوض نايض وغادي توصل للنتيجة بلا ما تبقى تخربق. ملي ما يعطيوكش هما السلم، دير 1 سنتيمتر يمثل داكشي اللي كاين في التمرين، هي هادي. ما غنخسر والو، ناخذ المسطره ديالي وتنمشي للنقطة P ونشوف هذا واش تيدور هكا ولا تيدور هكا. هما راه عطاونا واحد السهم، زعما راه تيدور هكا في هاد البلاصة هادي. donc V تتكون لاصقه ديما، عقلو ملي تكون عندي الدوران تتكون متجهة V مماسيه لذاك الجسم اللي تيدور في البلاصة. دابا بغيت النقطة P كاينه هنا، غتكون مماسيه لهاد ال disque هذا، ونعبر فيها 1 سنتيمتر وندير V ونكون ربحت النقطة ديالي. وندوزو لاخر سؤال: calculer le nombre x de tours effectués par le disque pendant 20 secondes. voilà، حنا عارفين التردد. شنو التردد؟ التردد هو شحال من دوره في واحد الثانيه، nombre de tours par 1 seconde. ها هي nombre de tours par 1 seconde. واخا نكمل هادشي باش لا. اذا التردد شحال فيها؟ فيها 6.5 هرتز. اذا هاد 6.5 هرتز، 6.5 هرتز، راه تيديرها الجسم في 1 seconde. علاش؟ لانه هو عدد الدورات في ثانيه. التردد هو شحال من دوره في ثانيه، صافي، هذا هو اللي تعقلوا عليه. اذا التردد عندي 6.5 دوره، 6.5، يعني راه هذا الجسم هذا تيدير 6.5 ديال الدورات في 1 ثانيه. حنا بغينا شحال غيدير في 20 ثانيه. اذا غنديرو هنا x. الا بغينا x نديرو 20 في 6.5 مقسوم على واحد، هي 20 في 6.5. اذا ديما ملي تيعطيكم التردد ويقول لك شحال من دوره غيدير في واحد المده، تاخد ديك المدة وتضربها في التردد وغتلقى الجواب. donc غنديرو 20، هذا هو عدد الدورات، هو 20 في 6.5، خرجت لي 130 tours. اذا 20 ثانية غيدير فيها هذا 130 دوره. وكان هذا هو التمرين ديال الدوره. ندوزو للتمرين اخر ديال ال modèle de l'atome. والتمرين تا هو زوين، فيه شي معلومات زوينين، وغادي نشوفو ونبداو على بركة الله. على السؤال الاول: on considère un atome de chlore Cl dont le noyau contient n 20 neutrons. اذا النواة ديال هاد الذرة فيها 20 نوترون. La charge totale de ces électrons est QE égale à moins 27,2 fois 10 à la puissance moins 19, dont E égale à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. Combien d'électrons renferme cet atome؟ بطريقة أخرى قال لك شحال من إلكترون عندها. voilà، أول معلومة ديرها في بالك هي أن بالنسبة للذرة راه Z اللي سميتو العدد الذري راه هو عدد الالكترونات، راه هو عدد البروتونات. اذا نيشان سطر عليها، ملي تيخدم على الذره، الذرة راه عدد البروتونات هو عدد النيوترونات هو عدد الالكترونات، صافي. اذا هنا Z تيساوي nombre d'électrons يساوي nombre de protons. وهنا باش نجبدو Z، كيفاش غنديرو لهاد Z باش نجبدوها، باش نعرفو nombre d'électrons ديال الذره؟ حنا عطاونا QE. كون ما كانش هذيك QE غيقول لك حسب لي الشحنة ديال الالكترونات، اش غدير؟ هو تدير QE تساوي ناقص Z fois E. ولكن هما عطاوها لينا شحال تساوي، يعني حنا خصنا نعرفو شحال هي Z. donc غنديرو حنا on sait que QE égale moins Z fois E. voilà، donc حنا بغينا Z. Z غنحيدو هاد الناقص نديوها هنا، تولي ناقص QE، وغادي نقسموها على E. اذا Z يساوي ناقص QE على E، وناقص QE هي اصلا فيها ناقص 27. الا درتي ناقص هاد الناقص ودرتيها مع هاد الناقص غتعطيك الزائد، donc تخرج لك 27.2 في 10 ناقص 19 كولوم. وغادي نقسموها على E، هي 1.6 10 ناقص 19، دير عملية خرجت لي 17، يعني هو عدد الالكترونات اللي كاينين. donc cet atome عندها 17 ديال الالكترونات. Déterminer le numéro atomique puis le nombre de nucléons pour cet atome. الشباب، قلنا هنا le numéro atomique اللي هو Z راه هو nombre d'électrons pour un atome. هاد الجملة خصنا نعقلو عليها. donc nombre de protons se note Z اللي هو numéro atomique، donc Z يساوي 17 حيت حسبناه راه هو Z. nombre d'électrons، numéro atomique، nombre de protons بالنسبة للذرة بحال بحال. nombre de nucléons راه هو داك A، nombre de nucléons ولا تيتسمى nombre de masse. donc nombre de nucléons هو A، ولا بغينا A راه تنديرو A يساوي Z زائد n. شكون هو Z؟ هو nombre de protons اللي هو هذا، زائد n راه عطاوه ليا هنايا، donc c'est 20. Donc on fait la somme, si on fait 20 plus 17, ça fait 37 et pour le nombre de protons, c'est 17. On passe. Déterminer la charge du noyau pour cet atome de chlore. هذا غير piège، بحال السؤال piège، حنا غنمشيو بحال ما عارفين والو. donc on sait que la charge du noyau تتساوي زائد Z fois E. يعني زائد بلا ما نديرو زائد، حيت la charge des électrons تنديرو ناقص Z fois e، وبالنسبة للنواه تنديرو زائد Z fois e. يعني هادي بلا ما نديرو ناقص بلا ما نديرو زائد، حيت هي اصلا زائد بحال ما درناهاش. واخا، زائد Z fois e. الا بغينا Q، يعني Z شحال هو؟ 17، e هي 1.16 أس ناقص 19. خصك تلقى هادي ولكن بدون ناقص، صافي، هذا هو المعنى ديالها. donc حسب انت غتلقى هادي، ولكن دابا هذا بحال piège. راه هنا la charge des électrons راه تتساوي la charge المقابل ديال la charge du noyau، يعني النواة تتكون مشحونة بكهرباء موجبة والالكترون بكهرباء سالبة، ولكن راه نفس الشحنة، غير هذه الا كانت ناقص نقدروا نديرو on sait que la charge du noyau l'opposé de la charge des électrons، وناخدوها نيشان، ناخدو هي 27.2 10 ناقص 19 بلا ما نحسبو. علاش؟ نحيدو غير هاد الناقص. partie 2، partie 2 في نفس l'exercice. on donne la structure électronique d'un atome. دابا جاو عطاونا واحد الذرة ما عارفينهاش شناهي، وعطاونا la structure électronique ديالها هي هادي، وعطاونا la masse ديال البروتون تتساوي تقريبا la masse ديال النوترون، وعطاونا شحال تساوي. قالك déterminer en justifiant son numéro atomique. الذرة راه numéro atomique هو nombre d'électrons. واخا، nombre d'électrons هو Z. Z اش غيساوي؟ هو nombre d'électrons. وهنا شنو عطاونا؟ راه الكترونات اللي تيديروا في هاد الطبقه تيديروا فيها الالكترون. donc غندير 2 زائد 8 زائد 5، 2 زائد 8 زائد 5 هي 15، وجاوبنا بسرعه. on déduire la charge des électrons. la charge des électrons تنديرو Q e تساوي ناقص Z fois، ناقص Z راه لقيناه هو ناقص 15، Z هو 15، donc ناقص 15 fois e، e هي 1.16 أس ناقص 19، donc ça fait 24 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Donnez le symbole de son noyau sous la forme X A Z, sachant que ce noyau a 15 neutrons. واخا، اذا A Z، A ما كاينش، تنديرو هو N زائد Z. وشكون هو N؟ هو nombre de neutrons، هو هذا 15، و Z راه حسبناه، Z راه حسبناه في الاول هو 15، donc قد قد، donc 15 زائد 15 هي 30. وهنا غنديرو 30 بلاصة A، و Z راه حسبناه في السؤال اللي قبل هو 15. Calculer la masse de cet atome، la masse approchée، يعني تقريبيا. الا بغينا الكتلة التقريبيه ديال النواة تنديرو M تساوي A fois MP نيشان. A fois MP، شكون هو A؟ هو 30، ونضربوها في MP راه عطاوها لينا في الاول، ها هي هادي، باش هي هادي MP هي 1.7 10 ناقص 19 ناقص 27. donc غادي نحسبو نيشان. اذا هي 1.7 في 10 ناقص 27، خرجت لي 5. ملي كنقول لكم خرجت لي، زعما راه ممكن نغلط في الحساب، تنحسب غير بالتليفون. donc هي 5.1 في 10 ناقص 26 كيلوغرام. Déterminer la couche externe. Est-ce que la couche externe saturée ou non؟ La couche externe شباب، بالنسبة عطاونا هاد ال structure électronique هي هادي، عاودتها. ولا بغينا la couche externe تنمشيو لاخر طبقة، اخر طبقة تتسمى la couche externe. اذا هي M 5، M فيها 5. الا بغيتي ما ديرش كاع هاد 5، دير غير la couche externe هي M. هنا قال لك nombre d'électrons de valence. les électrons de valence هما دوك الالكترونات اللي كاينين في الطبقة الخارجيه. اذا شحال كاينين في الطبقة الخارجيه؟ كاينين 5. اذا غندير nombre d'électrons de valence هو 5. Donner le nombre d'atomes de cet élément contenu dans un échantillon de masse égale à 20 grammes. وريتكم الطريقة في الدرس ودرت لكم واحد جوج تمارين. انا نحط كاع داكشي اللي درت في هذا الدرس هذا والفروض نحطو في صندوق الوصف، بقاو تشوفوا. وإلا نسيت قولوها لي في les commentaires، بعض المرات نقول لكم نحط شي حاجة في صندوق الوصف وتنساها. اذا هنا عندنا la masse ديال النواة، ديال نواه واحده، ديال ذره واحدة فيها 5.1. حنا بغينا 20 غرام شحال فيها؟ ديما الا بغيتو هادي راه وريتكم في الدرس الطريقه، دابا نعطيكم النتيجة نيشان. تناخدو ديك الكتلة اللي قالوا لينا تنقسمو على الكتلة ديال الذرة باش نعرفو شحال من ذره كاينين في 20 غرام. صافي، تنا ملي تيقول لك 10 غرام، حنا ديما هاد السؤال تيتعاود وحنا عاودناه بزاف المرات، donc تناخدو هادي تنقسمو على هادي. تتكون حاسب الكتلة ديال الذرة وشوية تيقول لك شحال من ذرات كاينين في 20 غرام، تتاخد ديك 20 تتقسمها على الكتلة ديال ذره وحده. ولكن هنا نرد البال. هادي 20 غرام وهادي كيلوغرام، خصني نضرب هاد الشيء هاد 5.1 10 ناقص 26، خصني نضربها في 10 3 باش نحولها للغرام، حيت هي بالكيلوغرام خصني نحولها للغرام باش تولي غرام غرام تختزل. donc دابا ما عندناش مشكل، غنحسبو، خرجت لي 3.92 10 23 atome. Donner la structure électronique des éléments suivants. هنا كاين واحد ال piège، بالنسبة لهذا ما كاين لا piège لا والو، عنده جوج ديال الالكترونات تندير K جوج، وبالنسبة لهذا تا هو ما كاينش ال piège، عنده 8 تندير K جوج L 6، يعني هذه فيها جوج، هذه 6 هي 8. هنا فين كاين ال piège؟ structure électronique ديال هذا، بزاف ديال التلاميذ غيجيو غيحسبوا غير هاد 17، لا، ولكن هاد 17 وهاد الذرة عندها هي ion، donc c'est un ion، donc il a gagné، راه هذا يعني الذرة اكتسبت شحال؟ اكتسبت واحد. كون كانت عندي هنا جوج ناقص يعني راه اكتسبت جوج، كون كانت ثلاثة ناقص اكتسبت ثلاثة، دابا كانت غير ناقص يعني راه اكتسبت شحال؟ اكتسبت واحد. اذا هاد 17 خصني نزيد عليها واحد باش تولي 18، عاد نحط la structure électronique. donc K جوج L 8 هي 10، بقات لينا 8 حيت 18 اللي عندنا. كون ما داروش هاد الناقص غندير هنا K جوج L 8 M 7 باش تولي غير 17، ولكن كاين هنا ايون تنرد البال، تنزيد داك العدد. الا كانت ناقص خصني نزيد داك العدد، كون كانت عندنا 3 ناقص خصني نزيد 3، كون كانت 4 ناقص خصني نزيد 4، كون كانت 4 زائد خصني نقص 4، كون كانت واحد، كون كانت غير زائد انا ندير 17 ناقص 1. هادشي اللي كاين، وكان هذا هو التمرين. وبقى لنا تقريبا، واش هذا اخر تمرين؟ ما عقلتش الصراحه، راه كثرت التمارين باش يكون شامل. ولكن ما تنساوش les likes، ما تنساوش les likes وبارطاجيو، على الاقل وصلوا لنا واحد الفيديو لواحد عدد كبير ديال المشاهدات باش نتشجعوا، باش يكون داك الحماس ديال انك تزيد تنشر. وكيف شفتوا راه الجدع مشترك، عطيتكم واحد الوقت اللي هو الرياضيات وال physique راه صعاب باش تواكب بيناتهم بجوج، ولكن تنحاول نرضي الجميع. وحاولوا على الاقل هذا الفيديو توصلوا لواحد عدد كبير ديال المشاهدات باش نتشجعوا نشروا الجديد. هنا التمرين نقراوه كيف العاده. نمشيو لهنا، هي السؤال الاول، partie الاولى، l'équation horaire d'un mobile ponctuel en mouvement est. عطاونا هما معادلة زمنيه، وهنا قال لك quelle est la nature du mouvement. شباب، هاد المعادلة الزمنية اللي مكتوبة بهذا الشكل هذا راه ديال mouvement rectiligne uniforme، راه ماشي ديال شي mouvement اخرى، ديال mouvement rectiligne uniforme. اذا ديما تنجاوبوا على هذا السؤال بهذه الطريقه، وكل واحد شنو كاتب لكم الاستاذ في الدرس. بالنسبة لهنا غنقول est rectiligne uniforme car هاد المعادلة c'est une fonction affine، هي داله تآلفيه. كل واحد كيفاش تيجاوب عليها، شوف انت كيفاش دار لكم الاستاذ في الدرس وكتبها ليه. اذا هادي راه ديال ما عرفتش واش فهمتوني ولا ما فهمتوني، هاد المعادلة راه ديال mouvement rectiligne uniforme، وملي تلقاوها مكتوبة بهذا الشكل يعني راه mouvement rectiligne uniforme وهي داله تآلفيه. السؤال الثاني، indique le sens du mouvement. مزيان، فين هو هذا الشكل؟ ولكن نردو البال مزيان هنايا، شنو هي هادي؟ راه x تتساوي v t زائد x zéro، وهاد ناقص جوج راه هي السرعة، هي v، ولا كانت هانتوما هي هذيك السرعة. اذا السرعة صغر من صفر، راه ما كايناش السرعة صغر من صفر، غير تيقولوا لك زعما راه الجسم غادي في الجهة المعاكسة، صافي هادشي اللي كاين. اذا ملي تكون عندي هنا ناقص راه تتلقاو داك المنحنى نازل بحال ما هكايا، يعني الا كان طالع بحال ما هكا راه تتكون السرعة يعني موجبه، الا كان نازل هكا راه تكون السرعة سالبه. donc قلنا v صغر من صفر حيت هي ناقص جوج، ناقص جوج صغر من صفر. وملي تكون عندي v صغر من صفر تنستنتج ان le mobile se déplace dans le sens contraire que l'axe OX. الا كان عندنا هنا يعطونا، ما عرفتش عاطينا l'axe، بلاتي نعاود، كاين هنا sur هنا x Ix en mètres. المهم كاين l'axe OX حيت خدامين ب x، donc راه تيكون عندنا l'axe OX، et voilà. donc غنقولوا هاد الجمله، نتوما عقلوا، ملي تكون عندكم هنايا v سالبه راه تيكون الجسم تيتحرك في المنحى المعاكس، بحال قلنا درنا هنا، شوفوا معايا، درنا هنا O ودرنا هنا x، donc هذاك الجسم غادي لهاد الجهه. À quel instant le mobile se trouve à l'abscisse x égale à 0 et x égale à 0,5 bien sûr mètre؟ هنا on a x égale à moins 2t plus 3، هذه معادلة زمنية هما عطاوها كاينة في التمرين. هنا غنجبد t نيشان حيت طلبوا مني l'instant، غنجبد t. شنو غدير؟ غتاخد هاد جوج t غتردها هنايا، وخد هاد x ردها هنايا، ولكن تتغير الاشارات. صافي، الا رديتي x هنا غتولي ناقص x، غتولي 3 ناقص x، وهاد جوج t غتردها هنا غتولي جوج t. ولا بغينا t غنقسمو على جوج، donc t غتساوي هنا راه بقات لنا 3 ناقص x، وهنا نقسمو على جوج، 3 ناقص x على جوج. هنا le mobile se trouve à x تساوي 0 fois l'instant، اش من instant؟ le mobile se trouve à x يساوي 0 امتى؟ ملي يكون عندي t هادي تساوي 3 ناقص x يساوي 0. donc غنحيد هاد x وندير بلاصتها 0، وهنا جوج، ونحسب. donc 3 ناقص هادي تتعوض x بداكشي اللي قالك x يساوي 0 عوض. donc 3 ناقص x هي 3 ناقص 0 على جوج هي 1.5. اذا 1.5 يعني 1.5 ثانية باش يوصل x يساوي 0، حيت هو اصلا x zéro فين كان؟ كان في الاول في 3، يعني تم وتم غادي للجهة الاخرى، باش يوصل ل zéro خصو 1.5 seconde. هنا x يساوي 0.5 à l'instant، هادي غتاخد هادي وتبدل x ب0.5، 3 ناقص 0.5 على جوج هي 1.25. Quelles sont les abscisses du mobile؟ دابا العكس، دابا عطاونا t تساوي 0 و t تساوي جوج، قالك les abscisses، قلنا x تساوي ناقص جوج t زائد 3. L'abscisse du mobile à l'instant t égale zéro، هادي في l'instant t égale zéro غناخدو هاد x ها هي، هاد تساوي ها هي ناقص جوج ها هي، ولكن بلاصة t غندير 0 حيت t تساوي 0، بلاصة t غدير 0. واخا، ناقص جوج في 0 هي شحال؟ هي 0، زائد 3 هي 3 مترو. ومن طبيعة الحال هادي صحيحة، علاش؟ لأن à l'instant t égale zéro l'abscisse ديالو هو 3، هو هذا كاين غير في المعادلة، هذا هو x zéro، إذا هادي صحيحة مزيان. هنا t égale 2 secondes، غناخد x ها هي وتساوي ها هي ناقص جوج ها هي، و t غندير بلاصتها جوج، ها هي جوج، ناقص جوج في جوج هي شحال؟ هي ناقص 4، زائد 3 هي ناقص 1. إذا ملي غدوز 2 secondes غيكون جاي هو من الجهة المعاكسة، غادي يفوت 0 وغادي يتم غادي في المنحى السالب، إذا هو ناقص 1 متر. Le mouvement، دابا هادي ال partie جوج. Le mouvement d'un autoporteur sur une table horizontale est donné par enregistrement suivant. إذا السؤال: quelle est la nature du mouvement؟ هذا ديما تيتعاود. Trajectoire راها rectiligne، يعني مسار مستقيمي، وعندنا même distance parcourue pendant même intervalle de temps، كل 40 millisecondes تيقطع داك الجسم هاد المسافة، هاد المسافات، يعني قد قد هاد المسافات، يعني راه سرعة ثابتة، وبالتالي ال mouvement rectiligne uniforme dans un repère d'espace R M0I. Écris les vecteurs position suivants. هادشي غير هاد الهضرة هادي، قال لك زعما M 0 M جوج كتبها بواحد الطريقة، شناهي؟ غنديرو M 0 M جوج تساوي x suivant i، هذاك الشيء ديال repère d'espace، repère الى اخره de temps. Donc M 0 M جوج تساوي x i، وغادي نمشيو هنا M 0 ها هي، ها M جوج، شحال المسافة بيناتهم؟ كاينة هنا سنتيم، حيت عطاونا هنا بين هاد هكا، هاد المسافة تتعني سنتيم، هي هادي تتعني سنتيم، وهادي سنتيم، وهادي سنتيم، يعني شحال في ال total؟ 4 ديال السنتيمتر، ها سنتيم، ها سنتيم، ها سنتيم، ها سنتيم. M zéro حتى ال M جوج كاينة 4 سنتيمتر، donc نديرو 4 i. وإلا بغيتي ديرها تحول هادي للمتر ودير 0.04 i، بحال بحال، غير دابا غتسول ال prof ديالكم حيت كل واحد كيفاش يخدم. Donc هادي 4 i، انا خليتها بالسنتيمتر، ولا تقدر تكتب ليه هكا avec x en mètre en centimètre، صافي، حيت تيكتبوها. وهنا M 0 M 5 تساوي x suivant i، حيت كلهم غاديين في نفس المنحى. Donc ها M 0 حتى ال M 5 شحال كاين ديال السنتيمتر؟ كاين هنا سنتيم، هنا جوج، هنا 3، هنا 4، هنا 5، هنا 6، هنا 7، هنا 8، هنا 9، هنا 10، donc غندير 10 i. بغيتي لي هادي ودير ليه avec x en centimètre، ولا هادي قسمها على 100 باش تعطيك 0.1 i باش تكون بالمتر. Déterminer la vitesse moyenne VM entre M0 M6. M0 M6، يعني la vitesse moyenne هي VM تساوي d على delta t، و d قال لك بين M 0 حتى ل M 6، يعني غندير M 0 M 6، و M 0 M 6 شحال من tau كاينه بين هادي وهادي؟ كاينه tau. وبين هادي وهادي كاينه tau، وبين هادي وهادي كاينه tau هي 3 tau، وبين هادي وهادي كاينه tau هي 4 tau، وبين هادي وهادي كاينه tau هي 5 tau، وبين هادي وهادي كاينه tau هي 6 tau. Donc غنقسم على 6 tau. والمسافة بين M 0 M 6 شحال من سنتيم كاين؟ كاين هنا سنتيم، هنا جوج، هنا 3، هنا 4، هنا 5، هنا 6، هنا 7، هنا 8، هنا 9، هنا 10، هنا 11، 12. كاين 12 سنتيمتر، غنضربها في 10 ناقص 2. Donc ونقسم على 6 tau، 6 tau، tau هي 40، 40، 6 في 40، ولكن خصني نضربها في 10 ناقص 3 حيت milliseconde. انا درت الحساب، خرجت لي 0.5 متر على ال seconde. هنا قال لك calculer les vitesses instantanées. الا بغينا في ال position M 2 تنديرو M 1 M 3، هذيك اللي قبل من M. بغينا M 2 تنديرو اللي قبل واللي بعد. M 1 M 3 مقسومة على جوج tau ديما. و M 1 M 3، ها M 1، ها M 1، ها M 3، شحال من سنتيم بيناتهم؟ 4 سنتيمتر، حيت هنا سنتيم، هنا سنتيم، هنا سنتيم، هنا سنتيم. Donc 4 سنتيمتر نضربوها في 10 ناقص 2 باش نحولوها للمتر، ونقسمو على جوج tau، جوج في 40 في 10 ناقص 3، 0.5. وبالنسبة ل M 5 تنديرو V 5، M 4 M 6، اللي قبل واللي بعد على جوج tau، ونحسبو 0.5 حتى هي. هنا قال لك déterminer les caractéristiques du vecteur vitesse. بالنسبة la position M 2 غنديرو V 2، وبالنسبة la position M 5 تنديرو V 5. هادي l'origine. هاد الجدول راه عاودت لكم شي ثلاثة المرات في الفروض اللي درت، الفروض القدام اللي درت. Donc يعني النماذج واحد وجوج، دابا هذا النموذج أربعة واقيلا ولا الثالث، ما عقلتش. المهم origine هو le point، هذاك le point اللي بغينا فيه يعني ال caractéristique. تنديرو هنا V 2 le point M 2، V 5 le point M 5. Le sens تيكون هو le sens du mouvement كلهم. La direction هي droite confondue avec la trajectoire ديما، هادو ما تيتبدلوش، droite confondue avec la trajectoire. وهادي راه لقينا فيهم 0.5، وحتى هادي 0.5 فاش حسبناهم. Représenter en choisissant une échelle les deux vecteurs. ملي تيقول لنا choisir l'échelle، تناخدو 1 سنتيمتر يمثل سهم ولا دير pour 0.5، حيت هما فيهم شحال لقينا فيهم؟ لقينا فيهم 0.5. يو باش نمثلوهم نديرو 1 سنتيمتر يمثل 0.5 mètre par seconde. واخا بغينا M 2، غنمشيو ل M 2 ونمثلو فيها V 2. غادي نمشي للنقطة M 2 ونعبر 1 سنتيمتر، حيت درت 1 سنتيمتر 0.5. Donc نعبر 1 سنتيمتر وندير V 2، ونمشي لهاد 5 نعبر حتى هي 1 سنتيمتر وندير V 5. هادشي اللي كاين، وكان هذا هو التمرين. وبقى لنا اخر تمرين، ما عرفت فين مشى هذا، باتي هو هذا التمرين. ودرت هنا la correction، هنا التمرين باقي la correction هو ديرو هنا exercice رقم ما عرفت شحال، ما بقيتش عاقل. هنا تقراو التمرين كيف العاده. هنا قال لك retrouver x 0 la position à l'origine des dates de chaque mobile. عندنا deux mobiles، عندنا واحد ال mobile S prime وعندنا واحد ال mobile S. كاين S، ها هو le mobile S، وهنا le mobile S prime. قال لك retrouver x 0 la position du à l'origine des dates de chaque mobile. ساهله. Pour S prime، فين هو S prime؟ هو المنحنى اللي بالحمر. تنمشيو la x 0 هي هادي، ها هي صفر. هاد البلاصة هادي تنشوف منين بادين هاد المحاور، بادي من هنا. وبالضبط راه ممكن يطولوه يدوز لهاد الجهه. شي وحدين تي راه x 0 تتشوف انت فين كاين 0، تطلع مع هاد المستقيم وتتلقى نقطة التقاطع. Donc ها هي x يساوي، ها هي t تساوي 0، تنطلع مع هذا نلقى نقطة التقاطع مع الحمر، راه هي x 0 ديال S prime. اذا pour S prime x 0 تساوي هاد النقطة هادي اللي هي 1.5. وهنا نشوف شنو كاين عندي، هنا نشوف متر، داكشي اللي كاين عندي هنا نحطو. وبالنسبة pour S، بالنسبة لهاد S هذا، تنطلع تاني مع هذا نيشان حتى نلقى نقطة التقاطع هي هادي. هنا 1.5، هنا 1.5، هنا 1.5، هنا 1.5، هنا 1.5. شحال من مرة؟ ها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. دير خمسة مضروبة في 1.5، ولا نحسبوها جماعة. عندك هنا 1.5 وهنا 1.5، هنا غتكون ثلاثة، وهنا غتكون 4.5. وهنا إلا زدنا عليها 4.5، إلا زدنا عليها 1.5 هي شحال؟ 4.5 زائد هي 6، ياك؟ 4.5 زائد 1.5. إذا نعاود، هنا ثلاثة، هنا زائد 1.5 هي 4.5، زائد 1.5، يعني زائد 1.5 هي 6. زائد 1.5 هي 7.5. إذا نحسبوها، راه ممكن نغلط، راه تنغلط في هادشي صراحة. إذا هنا 7.5، واخا x zéro هي 7.5 متر. ندوزو للسؤال الثاني: donner la vitesse de chaque solide، conclure. أول حاجة بالنسبة ل S prime، فين هو S prime؟ هو دا اللي بالأحمر. تناخد، تنغمض عينيا وناخد جوج د الاراتيب. انا غمضت عينيا، شوفوا معايا، غمضت عينيا، خديت هاد الارتوب، هاد 6 هذا، ولكن خصني نكون ذكي شويه، يعني نشوف واحد الارتوب اللي غندير لي سقاط ويجيني مقاد. مثلا لا خديتي هاد الارتوب هذا، غادي تجيك التقاطع هنا، ما غتعرفش كيفاش دير لي سقاط. انا خديت هذا حيت مقاد، ماشي غير نغمض عينيا تاني وناخد. هنا انا مشيت تنشوف هاد الاراتيب كلهم، تنشوف اينا واحد غندير لي سقاط على هاد المحور الاحمر، على هاد المستقيم الاحمر، ونلقى واحد النتيجه اللي باينه هنا. شوفوا معايا، الا خديتي هادي غدير هنا، ما غتلقاش التقاطع مزيان، وهنا الا خديتي هادي حتى هي نفس الشيء. نمشي ناخد هادي حيت باينه ملي غدير لي سقاط نيشان. donc انا ناخد هاد الارتوب، شحال هو؟ قلنا هنا 1.5، هنا 3، هنا 4.5، هنا 6، هادي 6، donc هي 6 ناقص. غناخد تاني هذا ناقص. درت دابا هاد الارتوب هو هذا 6، كاينة 6 هنا، قلنا ناقص 1.5، درت 6 ناقص 1.5. دابا لتحت شنو غندير؟ 6، ها هي 6، تندير هكا، تندير ليسقاط ونعاود ندير ليسقاط. شحال الأفصول ديالها؟ إذا واحد هنا، جوج هنا، ثلاثة هنا، 4. إذا الأفصول ديال 6 هو 4. هانتوما تحت هادي غندير 4. 1.5، شحال الأفصول ديالها؟ غدير ليسقاط هكا، 0، donc هي 0. donc 6 ناقص 1.5 على 4 ناقص 0 غتخرج لك هي 1.25 متر على ال seconde. نشوفو بالنسبة ل S. بالنسبة ل S هو المنحنى الخضر دابا اللي بالخضر، voilà. خصك تاخد جوج الاراتيب وجوج الافاصيل. انا خديت هاد الارتوب، باين وضوح الشمس، هذا واضح وضوح الشمس. اذا هاد الارتوب باين حيت كاين التقاطع اصلا تما. درت يعني شحال فيه هذا؟ 7.5، ها هو 7.5 ناقص 0. علاش خديت 0؟ هذا خديت هاد الارتوب وخديت هذا. اذا درت 7.5 ناقص 0، ما درت والو. ولكن هنا 7.5، ها هي 7.5، غدير ليها ليسقاط، شحال الافصول ديالها؟ هو 0 و0، 0 خصك دير ليها ليسقاط هاكا، صافي 0. خصك تشوف ليسقاط ديالها، ها هي 0. mais غدير ليسقاط باش تشوف التقاطع مع الخط الخضر، مع هاد الخضر هذا. donc غتجيك في هاد النقطة، وهاديك النقطة هي هادي فيها واحد، هادي جوج، هادي ثلاثة، وهادي فيها 4، donc هي ناقص 4. donc إلا درتي هاد العملية تخرج لك ناقص 1.875 متر على ال seconde. قال لك déduire، conclure. conclure، هادي لقينا السرعة ناقص، واصلا هادي من خلال الشكل ديالها خصك تبان لك من الاول راها ناقص. اشنو غنستنتجو؟ le solide S se déplace dans le sens contraire de l'axe OX. اذا هذا اللي عنده سرعة ناقص سيكون ماشي في الجهة المعاكسة. déterminer graphiquement la date quand les deux mobiles se rencontrent. قال لك ملي غيتلاقاو دوك جوج ديال les mobiles، شحال المدة فاش غيتلاقاو؟ من هنا شوفوا البلاصة فين تلاقاو، ها هي، وغادي تسقط دير لي سقط هنا باش تلقى في المدة. اذا دير لي سقط هنا وغتلقى هادي واحد، هادي جوج، donc les deux mobiles se rencontrent à la date t égale 2 secondes. donner x de t et x prime de t، les équations horaires. سهلة، l'équation horaire بالنسبة ل S تنديرو هي v t زائد x zéro. بالنسبة ل S راه لقينا v هي هادي 1.875 في t زائد x zéro، x zéro هي هادي، هي 7.5. بالنسبة للآخر تا هو v لقينا فيها 1.125 t، 125 مع t زائد x zéro، x zéro هي هادي، تنعوضو نيشان. قالك à l'aide des équations horaires des mouvements، vérifier la réponse de la question 3. la question 3 شنو فيها؟ قالك شحال، امتى غيتلاقاو، المدة اللي خاصهم. دابا هنا عندنا باش يكونوا يتلاقاو خص x de t تساوي x prime de t، يعني المعادلة الزمنية ديال هذاك تساوي المعادلة الزمنية ديال الآخر. وهذا هادي x de t هي ناقص 1.875 t زائد 7.5، وهادي x prime de t هي 1.125 زائد 1.5. هادو اللي لقينا في السؤال اللي قبل، في السؤال 4. غتاخد هادي اللي فيها t رجعها لهنا، وخد هادي رجعها لهنا، وبدل ليهم الإشارة. داكشي اللي درت هنايا، نسيت واحد t هنا، ناقص 1.125 t، زيدو t هنا حيت غتهز هادي كيف ما هي وديها هنا. هنا t. صافي، ديرو t هنايا ناقص 1.125 t، وغادي تحسب الا درتي هادي ناقص هادي t غتعطيك ناقص، دير هاد العدد ناقص هذا، خرجت لي ناقص 3 t. هنا دير 1.5 ناقص 7.5، خرجت لي ناقص 6، وبالتالي غتحيد هاد الناقص مع هاد الناقص، وبغيتي t غدير t تساوي 6 مقسوم على 3، 6 مقسوم على 3 هي 2. إذا 2 هي نيت اللي لقينا في السؤال 3. وهذا ما كان، نتمنى لكم التوفيق مرة أخرى، وما تنساوش هذا الفيديو توصلوا لأكبر عدد من المشاهدات، لأنه صراحة راه فيه تمارة ويومين د الخدمة. ومن غير هذا، وباش نقول لكم واحد الفكرة أخرى، الناس اللي تتصلوا معايا في الواتساب راه تيكون مشكل، راه الناس كتار. اللي عنده شي تساؤل، انا نخليكم واحد الرابط ديال المجموعة ديال la page حسن، la page فيسبوك حسن، تتخلي commentaire ديالك في ال page بحال ما كتلوح المنشور ديالك، وراه يقدر يشوفو غير شي تلميذ يعني فاهم داك السؤال ولا هذا ويجاوبك، حيت ما يمكنش لي، راه عندي بزاف المتابعين، وكل واحد يعني باش تلبي ليه الرغبة ديالو، الجواب ديالو وتجاوبو، راه ما يمكنش. راه حنا تنعاونوكم بهاد الطريقه، راه فقنا الفجر باش نسجلو هذا الفيديو هذا هكا. وهذا ما كان، وفقكم الله والى حلقة اخرى ان شاء الله.